أول من فسر القرآن جزائري. أول من فسر القرآن ليس جزائري، وعبد الرحمن بن رستم ليس هو أول من فسر القرآن، وعبد الرحمن بن رستم ليس جزائري يا مسدور، يا فارس مسدور، إنما هو فارسي، وأبوه عبد الرحمن أبوه اسمه رستم وهو من فرس. ذكر ابن حزم أنه يعني من أصل كسرى ملك الفرس. وأما ابن خلدون رحمه الله وهو أحد العلماء علماء السنة ذكر، وهو يعني من ثقات في التاريخ، ذكر بأن عبد الرحمن بن رستم هو يعني من أصل رستم نفسه، قائد جيش الفرس في معركة القادسية، الذي قتل على أيدي أحد الصحابة، الذي كلفوه الصحابة بقتله، وهو هلال بن علقمة التميمي. هلال بن علقمة التميمي هو الذي قتل، يعني كلف بقتل رستم وقتله. وأبوه رستم أبو عبد الرحمن كان يعني يقيم في العراق، ثم أخذ زوجته وابنه هذا رستم وهو صغير، عبد الرحمن بن رستم وهو طفل صغير، ذهب إلى الحجاز فتوفي هناك. لما توفيت ترملت زوجته فتزوجها أحد من القيروان تزوجها وجاء بها إلى القيروان، تونس حاليا تبع تونس، جاء إلى القيروان ومعه هذا الطفل الصغير الذي هو ابن عبد الرحمن بن رستم الذي توفى في الحجاز. فتتلمذ على أيدي شيوخ الإباضية فتأثر بهم، وكان له صاحب اسمه أبا الخطاب. وأبا الخطاب لما كبر عبد الرحمن بن رستم، صديقه أبا الخطاب يعني كان حاكم غدامس وطرابلس، ثم زحف على القيروان وأخذها، وعين صديقه عبد الرحمن بن رستم عينه واليا على قيروان. بعد ذلك مؤسس الدولة العباسية أبو جعفر المنصور أرسل أبا الأشعث بجيش ذهب إلى غدامس وقتل أبا الخطاب. ثم بعد ذلك لما علم عبد الرحمن بن رستم بذلك هرب إلى الجزائر، إلى غرب الجزائر إلى تهرت. وتهرت يعني اسم تهرت تعني أنثى الأسد، يعني أحد أسماء أنثى الأسد كاللبؤة مثلا. ويعني أول من أسس الدولة الرستمية هو عبد الرحمن بن رستم، وحكم لمدة 25 سنة وأقل من ذلك، وخلفه من بعده ابنه عبد الوهاب الذي حكم لمدة 51 سنة. وعبد الرحمن بن رستم ليس هو أول من فسر القرآن يا مسلم، وليس هو أول من فسر القرآن. نعم هو هو ألف في تفسير القرآن، لكن هو إباضي وليس يعني من أهل السنة والجماعة، وليس من المذاهب الأربعة، لا يتبع للمذاهب الأربعة الإمام مالك والشافعي وأبا حنيفة وأحمد بن حنبل، بل هو يتبع المذهب الإباضي الذي أسسه عبد الله بن أباض، لذلك سمي بالمذهب الإباضي نسبة إليه، عبد الله بن أباض. وهم يزعمون أنهم يعني الذي أسس مذهبهم هو جابر، وجابر تبرأ منهم. عبد الله بن أباض هو الذي يعني جهر بذلك في عهد الخليفة الأموي عبد الملك بن مروان، وأطلق عليهم عبد الملك بن مروان اسم الخوارج. وارجعوا إن شئتم إلى الإمام مالك، موطأ الإمام مالك كتاب الجنائز، هناك فتوى للإمام مالك في الخوارج. فيعني هو إباضي، ويعني فسر القرآن على فهمه مذهبه الإباضي، ليس على مذهب أهل السنة والجماعة، وليس هو أول من فسر القرآن، بل هناك من العلماء من فسره قبله، وهو سفيان بن عيينة وهو كوفي، درس في مكة ثم ذهب إلى مكة ودرس هناك في مكة، وهو أول من فسر، أول من ألف في تفسير القرآن، وجمع مع تفسير القرآن الحديث، تفسير القرآن والحديث، يعني لم ينفرد بتفسير القرآن بل تفسير القرآن والحديث. أول من فسر القرآن من ألف في تفسير القرآن هو سفيان بن عيينة، وهو من علماء السنة. قال عنه الإمام مالك رحمه الله، قال عن سفيان بن عيينة قال هو إمام سنة،
وقال عنه الشافعي: لولا مالك وسفيان بن عيينة لضاع العلم في الحجاز. يعني أثنوا عليه علماء السنة الكبار. هو أول من فسر، هو أول من ألف في التفسير وجمع مع ذلك الحديث. وسفيان بن عيينة يا مسدود ولد، هذه احفظها عندك مليح، ولد سنة 107 هجري. ستقول بأن توفي سنة 171 هجري. سفيان بن عيينة ولد سنة 107 هجري وتوفى سنة 198 هجري. يعني هو أول من ألف في تفسير القرآن. والذي فسر القرآن هو ابن عباس، كان يسمى رضي الله عنه كان يسمى بترجمان القرآن، ويطلق عليه أيضا لقب حبر الأمة. وبعد يعني سفيان بن عيينة ابن ماجه يعني انفرد يعني بتفسير القرآن، يعني ألف في تفسير القرآن. وجاء بعد سنوات، بعد 4 أو 3 سنوات أو أكثر، جاء من بعده الطبري السني، حتى لا يختلط على الناس، لأن هناك الطبري الرافضي الشيعي وهناك الطبري السني، وهم يعني لقبهم تقريبا واحد. يعني لقب الطبري هو السني هو أبو جعفر محمد بن جرير بن يزيد الطبري، وهذا الرافضي وعصره أيضا هذا الرافضي، واشتهر بسبب الطبري. لقبه أيضا أبو جعفر محمد بن جرير بن رستم الرستمي. وألف يعني الطبري هو معروف، أحد علماء أهل السنة، وهو معروف، وله تفسير الطبري، وله أيضا تاريخ الطبري. وألف كتاب سماه الأمراء والملوك. فألف بعده هذا الرافضي الشيعي كتاب سماه الرسل والملوك، يعني يشتهر باسم الطبري السني حتى لا يختلط على الناس. هذا أيضا الطبري السني ألف يعني في تفسير القرآن بعد ابن ماجه. والذي بدأ التفسير ليس ابن رستم، بل هو سفيان بن عيينة رحمه الله. وبعده فسر ابن رستم فسر القرآن، لكن على فهم الإباضية وليس على فهم أهل السنة والجماعة. هذا للتذكير فقط. وحتى يعني وإن كان جزائري مثلا فسر القرآن فالأمر عادي. لقد وضع الإسلام القبلية هذه والعنصرية وضعها الإسلام. فأصحاب الصحاح الست ليسوا عربا. البخاري من البخارى، إمام مسلم، الترمذي من ترمذ، ابن ماجه وغيره، الإمام الألباني من وين؟ من ألبانيا. فالإسلام وضع هذه القبلية وهذه العنصرية. وسلمان الفارسي يعني من فارس، يعني تخاصم فيه المهاجرون والأنصار، قال المهاجرون سلمان منا وقال الأنصار سلمان منا، فرفعه النبي عليه الصلاة والسلام وقال سلمان منا نحن أهل البيت. فالإسلام وضع هذه القبلية والناس سواسية كأسنان المشط كما قال النبي عليه الصلاة والسلام. وإن كان يعني فالصحابة، هل هناك أفضل من الصحابة؟ من وين الصحابة؟ النبي عليه الصلاة والسلام لا يوجد أفضل منه، خير خلق الله، وهو من الحجاز. أبا بكر وعمر وعثمان وعلي وطلحة والزبير وخالد والقعقاع وغيره، وأبا عبيدة وغيره من المهاجرين والأنصار من الحجاز، يعني وهم أفضل من الذين أتوا من بعد سواء كانوا علماء أو غيره. فالإنسان لا يتعصب، يعني حتى وإن لو كان الذي فسر القرآن الجزائري فكان الأمر عادي، هناك من هو أفضل منه والأمر عادي. فأبو جهل يعني عم النبي عليه الصلاة والسلام أين هو؟ يعني في سجين. وأبا بكر لا توجد قرابة بينه وبين النبي عليه الصلاة والسلام، وهو يعني في عليين. أبا بكر صاحب النبي عليه الصلاة والسلام، وثاني اثنين في الغار، وهو من أفضل الصحابة. فيعني والله عز وجل فصل في هذا: إن أكرمكم عند الله أتقاكم، إن أكرمكم عند الله أتقاكم. هذا وهو الدولة الرستمية يعني سقطت على أيدي الدولة الفاطمية التي انطلقت من هنا، من عندنا، من ولاية ميلا، من بني عزيز
وبني هارون وبني فوغال وبني ورثيلان وغيره. كنا هناك قبائل كتامى. يعني كان أبي عبد الله الشيعي ينشط سرا هنا في هذه المنطقة في بني عزيزون، وبايعه يعني قبائل كتامى بايعوا هذا الشيعي. لما يعني الذي قائم بأعمال ولاية ميلا يعني أخذ جند، أخذ نصف الجيش وذهب ليساعد المسلمين يعني في الفتوحات الإسلامية في إسبانيا والصقلية وغيرها. اغتنم هذا الشيعي الفرصة واستولى على ميلا. وبعد ذلك يعني الفاطميين تحالفوا مع ابن زيري لإسقاط الدولة الرستمية وأسقطوها. وبعد ذلك لما المعز لدين الله الفاطمي الشيعي الرافضي الذي هو يهودي من أصل يهودي وليس من أهل البيت ذهب إلى القاهرة، وولوا يعني ابن زيري على القيروان، وخلفوه من بعده أبنائه حتى جاء يعني المعز ابن باديس، وهو أول من أسس دولة سنية في الجزائر. المعز ابن باديس الذي نقض البيعة لهؤلاء يعني الرافضة، قال ما أنا الذي ينصب ولا يعزل بكتاب لما أرسلوا إليه ينصبوه في مكان أبيه باديس ابن باديس. يعني قال ما أنا الذي ينصب ويعزل بكتاب، ونقض البيعة معه وأقام الدولة السنية ونزع هذا الشرك وهذا الكفر الذي أتى به هؤلاء الرافضة معز لدين الله الفاطمي وغيره من الروافض. وبعد ذلك أنبوا بنو هلال وأتوا يعني لإسقاط الدولة الذي أسسها المعز بن باديس. جاء قبائل بنو هلال بعد تأنيب من هؤلاء الرافضة. هذا هو يعني الذي أول من فسر القرآن كتب في التفسير هو سفيان بن عيينة وليس عبد الرحمن بن رستم. سفيان بن عيينة هو من علماء السنة، وعبد الرحمن بن رستم هو من علماء الإباضية نسبة إلى عبد الله بن آباد. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.